بسم الله الرحمن وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحب بكم حبايبي في كل مكان، يا رب دايما حبايبي تكونوا بخير. النهاردة أنا هقدم لكم طريقة تنظيف جميع الطيور اللي انت محتاسة فيها، يعني مش عارفة تنظفيها ازاي، وهي نفس طريقة الذبح برضو. يعني هي من الحمامة لحد الديك الرومي نفس الطريقة. طبعا أنا مرضيش أوريكم ازاي بذبح الطير عشان طبعا هتبهدل زي المرة اللي فاتت يعني. بس في ناس كتير يعني ما تستحملش طريقة ان الست تذبح او ازاي ان الست تذبح، ودي من داعش ودي مش قلبها حجر وقلبها جامد والكلام ده. بس برضو كل بلد وليها ظروفها وكل ست برضو ليها ظروفها. انا هوريكي ازاي الطريقة اللي عايز يعني يتعلم. كل انواع الطيور اللي خلقها ربنا من اول العصفورة لحد النعامة هي نفس الاسلوب ونفس الطريقة، يعني ما فيهاش اي اختلاف. طبعا هتجيب الحمام او البط او الوز او الفراخ او الرومي او اي شيء. طبعا هتكون حد يعني الاول تسقيه ميه، طبعا ده كله مذبوح. الاول تحط له ميه، تسقيه ميه عشان يعني تبلي ريقه كده، يعني عشان يبقى حلال يعني وكده. وبعد كده هتجيبي حد، يعني حد يمسك لك كده او انت. انا وريتكم ازاي انت لو انت هتعمليها لوحدك ازاي تعمليها. هتحطي كده الجناح تحت رجلين كده اهو، تحت رجلين وصباع رجلك الكبير يمسك كده، والايد التانية تمسك كده وتذبحي. اما لو في حد معاك هيساعدك هتمسكي كده الحمامة كده اهو وتعملي لها كده، تمسكيها كده وحد يسد لك كده، حد يشد الحتة دي وانت تجزيها ايه بالسكينة كده. تمام. دي طريقة اهي لازم تكوني مخلصاها من بعضها. طبعا الراس برضو زي ما هي تفضل ما تشيلهاش. اول ما تخلص وبرده تكون ميه مفتوحه، تنضفي الدم ما تخليش فيه دم. ميه مفتوحه على طول تجري الميه عشان الدم ما يعملش ميكروبات وكده. ونفس الطريقه كل الحمام زي كده او الطيور او الرومي او كله بنفس الطريقه زي كده اهو. اهو تذبحيها كده اهو وحد يمسكها لك. لو انت معاكي حد صغير او كبير ممكن حد يمسكها لك كده اهو، وانت تمسك الراس كده، هو يمسك كده بس الشخص اللي معاكي او العيل الصغير يمسك الحته دي كده، وانت يشدها كده اهو وانت تجزي ايه بالسكينه كده. بعد كده هوريكي ازاي هتصمطيها في النار في الميه السخنه، وتنضف وتشيل الريش ده وتنضف الاحشاء كلها وتخليها زي الفل. خليكي معايا تروحيش هنا ولا هنا. هوريكي ازاي واحده بواحده كده، وده ينطبق على جميع الطيور عشان يعني اللي ما شافش او ما يعرفش. واحده برضو تسالني على طريقه ازاي الرومي تذبحيه وتنضفيه. لو انت شفت الطريقه دي هتعرفي ان دي نفس الطريقه برضو. خليكي معايا هوريكي ازاي هنصمته في ميه مغليه وهننضفه ازاي كده. هتجيبي الحمام اللي انت عملتيه، بص هنسقط كده اهو في الميه المغليه بالواحده كده اهو. بص كده حبيبتي هنسقط كده اهو في الميه المغليه كده اهو، يا دوبك كده وانت ماسكه الرجل كده اهو تكون ميه مغليه وطافيه عليه. حله تكون انت مخليها اصلا لصمت الطيور زي كده اهو، ما تكونيش يعني انت بتطبخي فيها، او لو بتطبخي فيها يعني برضه تغسليها غسله كويسه وتحطي كده اهو واحده واحده كده اهو. الميه مغليه طبعا هتمسكي من الرجل كده، تمسكيها الرجل ده كده بالشكل دوت عشان تسقطي بيها كده وتنزلي بيها اهو كده. ما تخليهاش تقعد كتير عشان هو الحمام ما بياخدش يعني صمت كتير في الميه المغليه يعني كده، وتسيبيه لحد ما يبرد. طبعا انا ليه انا نزلت لكم الطريقه دي، مع اني يعني اتهاجمت اكبر هجوم في الدنيا على طريقه الذبح وطريقه التنظيف والكلام ده. اولا انا ما اعرفش اللي فيا ده ميزه او عيب، اني انا ما بستحملش حد يطلب مني طلب وما انفذهوش او ما اعملهوش. طبعا انا مطلوب مني اني انا اوريكم طريقه ذبح الرومي وتنظيفه والكلام ده. طبعا انا ما عنديش رومي، حتى لو عندي ما كنتش هوريكم الذبح، كنت بعد ما هذبحه هوريكم ازاي الطريقه. هو نفس الطريقه كده حبيبتي بنفس الاسلوب زي كده.
تكوني عندك حله كبيره برضو وحاطه فيها ميه مغليه زي كده، وبعد ما تذبحيه تستني شويه خالص لحد ما يعني تتاكدي انه خلاص ما فيش روح فيه، وبعد كده تروحي حاطه الميه المغليه زي كده، وتحطي حله كبيره خالص عشان الرومي كبير، او الفراخ او الوز تكون في حله كبيره خالص، وتفضلي تعملي فيها كده وتطلعيه كده من الميه المغليه زي كده، تكون ميه مغليه والميه شغاله، النار شغاله تحتيه. طبعا بالشكل ده هنستنى لحد ما يبرد خالص كده، عشان بعد كده هنشيل الريش ده كده. انا بشيله كده وهو سخن، بس طبعا عشان ايدك انت مش هتستحملي، فانت ممكن تستني لحد ما يبرد كويس. اول ما هيبرد كده هوريك ازاي انضفه وازاي هنفتحه ونحشيه لحد من الاول للاخر. الطريقه دي للوز، للبط، لاي نوع من انواع الطيور بالشكل ده بنفس الطريقه ونفس الاسلوب. انتظري لحد ما يبرد وبعد كده هنضفه معاك حبيبتي. اول ما برد الحمام هناخد كده اهو، هننضف كده واحده واحده كده اهو، مش هنخلي كل الريش دوت نطلعه كده بايدك كده. هتلاقيه مش هياخد معاكي 5 ثواني، مش دقايق كده اهو. هنضف واحده من قدامك وبعدين هوريكي ازاي، هوريك النهايه يعني ازاي احنا بننضفه في النهايه كيف، وبرضه هفتحه قدامك وهوريكي طريقه الفتح والتنظيف وازاي تطلع الحوصله بتاعته. يعني كل حاجه فيه هوريها لك ازاي تعمليها. انا هنضف واحده كامله دلوقتي قدامك عشان بعد كده الباقي يعني مش هقدر انضف واحده واحده قدام، لا اخلصهم وبعد كده اوريكي النتيجه ازاي، يعني النهائيه، يعني النتيجه النهائيه كده اهو. بص كده مش هياخد معاكي ثواني. طبعا دي مليانه اكل بتاع الحمام، هوريكي تطلعيها ازاي من قبل ما تفتحيها يعني كده اهو. طبعا الحاجة اللي بننظفها احنا في البيت عندنا، المية اللي بنستعملها، طريقة الذبح، طريقة التنظيف، طريقة الحشو، الطياب، الاكل، كل حاجة انت عاملاها بايدك يعني بتاكليها لعيالك وانت قلبك مطمن على الاخر. مفيش اي حاجة مثلا انت شاكة فيها، نظيف خالص. كل شيء انت عاملاه متأكدة منه، مفيش اي شك في اي شيء. فبيبقى في منتهى السعادة لما بتأكلي ابنك أو عائلتك أو جوزك، حماتك، ناسك، أهلك، من الأكل اللي أنت عاملاه بإيدك. بيبقى بصراحة شيء أنت سعيدة إنك أنت بتأكلي الأكل ده اللي أنت عاملاه، تأكليهم بإيدك من أول ما ذبحت الطير لحد ما نضفتيه وحشتيه وحطيتيه للأكل قدامهم. بيبقى بصراحة سعادة، ما منها سعادة لما ابنك كده يمسك فردة الحمامة كده ويفضل ياكل فيها كده بألف هنا وشفا يا رب، او جوزك او اي حد من العائله، تبقى انت مطمنه سعيده يعني ان كل شيء انت عاملاه بايدك، الميه والطريقه وكله انت عاملاه من الاول للاخر. كده احنا نضفناه، دي نظافه ايه بدائيه يعني، لسه هنحطه في ميه، نحطه في ميه كده اهو وهننضف تاني وهوريكي ازاي. طبعا هنشيل ده كله احنا، الرجلين دي مش هنشيلها من هنا زي الفراخ، لا هنشيلها من الاخر، من الاخر ده اللي هي الحته العقله الاخرانيه دي كده كده، الحته دي خالص تتشال. وبعد ما هنشيلها كده كده هنشيل برضو اللي هو المنجار بتاع الطير، هنشيله لان احنا الراس دي عايزينها مش بنرميها، بنكبس بيها الحشو بتاع الطير كده. برضو كده شلناها خالص. الحوصله دي بنعملها ازاي وانت كده واقفه كده اهو، تعملي لها كده، بص ازاي، بايدك كده تفضيها بايدك كده اهو قبل ما تفتحيها، عشان اول ما تفتحيها لو في حته جلده، لو في حاجه من جوه بتتلفيها وانت واقفه كده من غير ما تتعبي، تفضيها كلها بايدك كده. ده الاكل ده هم اكلينه قريب يعني،
ما فيهوش قاذورات ولا شيء، هو نظيف. وبعد كده تروحي عامله ازاي كده اهو، خلصت خالص كده. وبعد كده دي هنتلفها من هنا من جوه، هوريكي بعد ما هنضفها خالص، وهوريكي طريقه الفتح بتاعها ازاي، ونتلافى الحصله دي ازاي. كده انا عملت اول واحده، هخلص الباقي وهرجع لك. كده حبايبي احنا نضفنا الحمام من الريش خالص، خليناها كده زي الفل كده اهو. طبعا وريتك ازاي انت تفضي الحوصله دي كده وتطلعيها من هنا خالص كده اهو، طبعا وتفضيها خالص. وبعد كده لما هنفتح من هنا اهو، هوريكي بعد ما تسحبي حتى لو فاضله حته جلده كده اهو، هتسحب مع الاحشاء بتاعت الحمامه برضو كده اهو. كله فضيناه خليناها فاضيه خالص. نضفنا الريش خالص، خليناش ولا ريشه تفرك كده بايدك كده اهو. تاخدي من هنا اهو تحت الجناح وبين الافخاذ كده اهو، تنضفي خالص ورا. وفي الراس برضو تنضفيها، لان الراس دي احنا هنستعملها بعد ما هنعبي الحوصله دي، هنسدها بيها كده اهو. هوريها لك برضو هعمل لك واحده قدامك كده اهو. هطلع الجلد اللي فيها خالص كده طبعا اهو، وريت لك زي ما هو كده. بص كده تسحبيها كده اهو، تسحبي بايدك كده اهو كده، تاخدي كل اللي فيها تسحبيه بايدك كده اهو خالص كده. هتطلعيه خالص دوت، مش هتخلي حاجه، كل اللي فيها بايدك كده اهو قبل ما تفتحيها. واذا فضلت جلده في النص وتنضف خالص كده اهو. اذا فضلت جلده وانت بتطلعي الاحشاء من هنا، هتطلعيها تنضفي كل ما تحطي ميه نظيفه، وتنضفي كل ده، ما تخليش فيه ولا حاجه كده اهو اهو كده بايدك كله كده تنضفيه. شوفي كده تفركيه بيدك كده اهو برضو. طبعا انا الطريقه دي بعملها يعني يكون عندهم طير ومربيين حمام وفراخ وحاجات زي كده في البيوت. اما الناس اللي مش مربيه بتجيبه جاهز، يعني بتجيبه منضف وجاهز من بره. احنا عندنا طبعا البت ما تطلعش من بيت ابوها الا اذا كانت تعرف تنظف الحمام وتطيب وكل حاجه، يعني عشان لو دخلت بيت عيله وكده تبقى عارفه كل حاجه. هنفضل ننظف كده اهو. هوريكم ازاي فتحة واحدة وطلعي الاحشاء بتاعتها. وبعد كده برضو انت هتشوفي بنفسك، هتعملي لها كده الناحية دي اللي هي من تحت، تفتحيها كده اهو فتحة صغيرة كده. دي اللي يعمل في الحمام ان ما فيهوش مرارة، فيهوش مرارة، يعني تطلع الاحشاء كلها كده مرة واحدة. الفراخ والوز والبط كله ده فيه مرارة، فانت تطلع الكبد والحاجات دي بالراحه خالص عشان المراره ما تتفجعش في ايدك. اما الحمام فما فيهوش مراره، تطلعيه على طول كده الاحشاء بتاعته كلها تطلعيها مره واحده كده ما تخافيش. في برضو كده اهو حاجات اللي هي الفشش اللي مش في الجناب اللي في الضلوع هنا اهو، برضو تطلعيها بايدك كده برضو. طبعا اللي بينظف الحمام وبينظف الطير فهمني وعارف ان دي الطريقه المثلى بص كده اللي هي الحوصله، تحط ايدك كده توصليها لحد جوه. اذا كان في حاجه تطلع في ايدك اهو، بس كده كده اهو، بص كده ايدك من هنا ومن هنا كده مش هتلقي فيه ولا حاجه. ولو لقيتي حاجه تطلعيها من هنا او من هنا، يا من هنا يا من هنا كده اهو، تطلعيها تنضفيها على الاخر. بص كده بعد ما هتخلص تنظيف كده اهو كده اتنضفت من جوه خالص، حتى الاحشاء اللي الفشش اللي هنا اهو طلعت تمام. هنعمل ايه بقى؟ هتروحي تعملي حاجه واحده تاني. هتجيبي الحمامه كده او اي فراخ عندك اللي انت بتنضفيها، تفتح الحنفيه وتحطي حرف الحنفيه كده اهو، تخلي الميه تجري من هنا اهو كده، تنضف كده كله. او من هنا تحط الحنفيه كده، تفتح الحنفيه كده، الميه كلها تنزل من هنا وتنضفي بايدك، تبقى كلها فوق وتحت زي الفل. دي اول مره، هذه اول واحده فتحتها لك، تحطيها في ميه برضو. افتح لك الثانيه برضو، يعني بسيطه وانت بنفسك تعمليها في البيت. افرض ان جات لك ضيوف فجاه وما عندكش اي حاجه في البيت وعندك طيور في البيت، تعملي ايه؟ تحتاسي؟ لا، بسرعه
طلعي الحمام او الفراخ او اي شيء عندك، وتطلعي وتذبحي وتنظفي بسرعه في 5 دقائق، تكوني محضره سفره زي الفل، تشرفي قدام الناس الضيوف اللي جايه. وبرده اسمها اكل نظيف، اكل حلو صحي جاي عاملاه لهم انت في بيتك. احنا دي طبيعنا ودي عوايدنا يعني. اهو كده اهو، بايد بصباع واحد، كل حاجه تتلفيها بصباع واحد كده. الفشش اللي هي في الجناب دي تعملي لها كده اهو، بص ازاي اهي الفشش كده اهو. دي اللي هي دي اللي يعني لو انت جبتيه من بره جاهز بيسيب لك الناحيه دي كده اللي هي الفشش دي. لا انا بعمل لها ازاي بصباعي كده اهو، واروح حطاها كده واروح مطلعاها خالص كده، حتى مش بتتقطع مني، بطلعها كامله اهي، بطلعها كامله ما تبقاش فيها اي حاجه. بعد كده بالميه، بعد ما بنعملها كده برضو بتحط ايدك كده اهو هنا وهنا عشان تشوفي في فضلات هنا في الحوصله ولا، صباع من هنا وصباع من هنا، وتشوفي كده اهو في فضلات في الحوصله ولا لا، تلقيها بصي كده كلها نظيفه. وبرضو تجري عليها الميه عشان تبقى لو في اي حاجه مثلا عالقه هنا ولا هنا تروحي مطلعاها. وطول ما انت بتنضفي كده اهو اي حاجه في وشك تتلفيها كده اهو كده. اكمل بقيه تنظيفهم واكمل لك بقيه الطريقه كده. حبايبي انا خلصت خالص، دي الشطفه الثالثه دي، خلصت كده اهو، نضفته خالص من جوه. بص ما فيهوش ولا اي حاجه لا في الحوصله دي. اهم حاجه عندك اللي هي الحوصله دي تنضفيها خالص، ما تخليش فيها اي شيء. طبعا تبقى واسعه من هنا، تحط ايدك كده برضو تطلع، ما تخليش اي شيء لان ده كله بيتملي فريك او رز. تحط كده ايدك بص تلقي ما فيش ولا اي جلد ولا اي حاجه. بص كده نظيفه خالص من جوه، بص كده خالص ما فيهاش اي حاجه لان دي كلها هيتحشي. بعد ما هنحشيها هوريكي برضو ازاي تستعملي الراس دي، تعمليها ازاي كده. انا خلصت لكم الاول فيديو اللي هو طريقه التنظيف وازاي انت تعمليه من الاول للاخر. اذا كان انت مثلا جايباه عندك في البيت ما مش مشترياه يعني جاهز، هتنضفيه بيبقى بتشوف زي البفتة البيضة كده اهو. كل ما تلقي حاجة زي كده تطلعيها كده اهو. وبعد ما اخر حاجة دي تالت فم دوت، تالت يعني شطفة، تحطيه في مية تاني كده بالملح. شوف كده بعد ما هتحط في المية كده الاخرانية دي مش هيبقى فيه اي حاجة تاني نضيف، بس هتحط شوية ملح، ترش ملح كده اهو من جوه وتسيبيه في المية كده اهو. ونخلص بص كده كله خلصناه كده مفيش ولا اي شيء. والمكان ده زي ما وريتهولكم اهو مفيش ولا حاجه فيه خالص، نضيف خالص كده اهو، ما فيش اي شيء عوالق لا ريش ولا اي شيء كده. تنضفيه تحطيه برضه في الميه اخر ميه دي، تحطي له ملح وبعد كده تدي له شطفتين قبل السوا كده اهو. مفيش اي شيء، حتى الحوصله هنا اللي هي انت بتمليها دي بص كده نظيفه خالص. من بعيد تشوفيها من بعيد كده اهو من غير ما تبص فيها من جوه، تشوفيها فاضيه خالص ما فيهاش اي شيء كده اهو. اخر حاجه اهو برضو اهم شيء دي برضو، حتى لو اتشدت منيك برضو اهي كده اهو مفيهاش اي شيء، كلها فاضيه نظيفه وجوه وبره وكله، متخليش فيها اي حاجه عوالق يعني. دي الكبد والجوانص هتقطعيها انت في الخلطه بتاعتها الحشو، هنضفها. وبعد كده دي اخر حاجه اهو، اخر مرحله دي كده بالنسبه لجميع الطيور اللي انا قلت لك عليها، بالنسبه للحمام للفراخ للوز للبط للرومي لاي شيء بنفس الطريقه، هي كده بنفس الطريقه بنفس الاسلوب من الاول للاخر كده. احنا نضفناه وخلصناه، نحط ملح وزي معلقتين خل كده اهو، ونسيبهم ننقعهم كده عشان يصفي الدم اللي فيه خالص ويبقى نظيف ما فيهوش اي شيء. تعملوا له التنظيف الاخير كده اهو، وبعد كده تروحي تعملوا له الخلطه. هعمل لك بقى الخلطه والحشو والطبخه بتاعته في فيديو تاني ان شاء الله، انتظروني برضو. دي انا وريت لك ازاي التنظيف وازاي تنظفيه سواء اي نوع من انواع الطيور بالشكل دوت. بص حتى لسه هنشطفه مرتين تاني والميه نضيفه ازاي. وكده بالشكل ده خلصنا. يا رب حبيبتي تستفادي. طبعا انتظروني في الفيديو القادم ان شاء الله طريقه الحشو
والطبيخ بتاعه وازاي تطلعيه وازاي تحمريه وكله. عشان ما اطولش عليك، انا كان ممكن اعمله لك فيديو واحد بس برضو عشان ما اطولش عليكي وتبقى الحاجه خفيفه عليكي تعرفيها اول باول. وان شاء الله حبيبتي تستفادي مني وتعرفي تعمليها باذن الله. وما تنسيش حبيبتي لو مش مشتركه في قناتي تشتركي وتدعميني في القناه وتشير الفيديو لاصحابك وحبايبك. و يعني مش عايزه اتقل عليكم ولا اطول عليكم. يا رب ان شاء الله اشوفكم دايما بخير واستودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.